فكر بس. عمو ايش بدك؟ بتعرف انه انا عندي مسكلاتة حاطط لها زينة وحاط لها على الدواليب هدول حباسات طالعوا صوت تشك تشك تشك. بتعرف انه عمو دفعوا لي بالمسكلاتة 50 ورقة وما بعتها؟ ها؟ ايه كويس. بيع بيع معلش. عمو بتعرف انه انا وصغير شو قد كنت اكل اندومي؟ حتى بالعلامة كنت احط الظرف البهارات كله، الفليفلة كنت احطها كلها وتمي ما كان يصير له شيء. بدي اسالك انت بتاكل سردين شيء؟ الزيت تبعه كثير زنخ كويس ها؟ سمك، حيوانات بحرية بتاكل شيء انت؟ لا عمو سردين ما باكل، انا ما بحب السمك طاول. روحي شو انت مطول؟ ها؟ عمو بتعرف انه بالحارة ما حدا بيحسن لي مصارعة الايدين؟ قوم عم بصح لك حدا سمعت صوته انا. لا ما سمعت صوته ما بصح لي. ابوك لو خري ما كان احسن له؟ ها عمو؟ عمو بتعرف امبارح كنا بعرض صارت قتيلة؟ مين ومين تقاتلوا؟ اولاد الحارة عمو. ها؟ اولاد الحارة؟ حدا؟ بتعرف لو ما تدخلت باخر لحظة كان شقوا بعضهم؟ يا بتعرف انت بخافوا مني، يمكن خافوا من هذا الانف اللي على وجهك ها؟ معك شهادة سواقة فيه لانه هو كبير لازم يكون معك شهادة سواقة تمشي فيه على الشارع. في؟ ما المهم خافوا مني، مو انا شيء تمهم كلهم؟ سأل حده. عمو بتعرف انه النفتالين كثير مفيد للشعر، اذا بتحطه على راسك بيطلع لك شعر ها؟ ايه ده خلص خلص بقى، حاج بقى، طلعت اللي معلقي، طلعت اللي انفي. يوب ليش عم تضربه؟ تعال لك لك شو مريفق شو مريفق انت؟ لك طالع لي معلقي هذا، حتى اذا بتجيبها على البيت بدي اشق تمك ثاني مرة. حبايب قلبي تابعوا قناة عبود الحلوي. لا تنسى تتفرج على الفيديوهات والفيديوهات، وإذا عجبك اشترك بالقناة وفعل زر الجرس، ولا تنسانا من اللايك. Check the mic and make sure it sound right, boys.